القصة ديال اليوم عبره، واخا تزوجوا ما تثيقوش. كنت دايزه من السوق ويبان لي واحد مول الهنديه، بغيت نتقدم من عنده لقيتو جمع وساله. قلت لي واش تقدر تخلي لي نهار لحد شي صندوق نسالي وندوز عليه ناخذه؟ قال لي مرحبا. كنت ناوية نديه معايا للدار حيت انا ساكنة في مدينة وهو في النواحي. قال لي خلي لي نمرتك فاش يكون واجد نعيط لك. نهار الحد عيط ليا ودز خديت الصندوق. دازت مده، واحد النهار ويصيفط لي في الواتساب قال لي راه انا هو الولد اللي بعت لك الهنديه، نجيك من الاخر، انت عجبتيني وانا راه ناوي معاك المعقول. انا قلت ليه مرحبا. داز شهرين على التعارف، تخطبنا وتزوجنا. انا كنت خدامه كاتبه في شركة ديال ولد عمي، واخا زوينة وال niveau ديالي عالي عليه قبلت به، وقلت هو اصلا ما عرفنيش فاش خدامه باش غيطمع فيا، وزيدون قصدني نيشان الحلال وما بغاش يتفلى عليا. المهم تزوجنا، سكن معايا في الدار اللي كارياها. هو مرة يبيع الخضره، مرة يبيع الهنديه، مرة يبيع ال dessert، على حسب. واحد النهار كنسمع ولد عمي كيقلب على شيفور، دويت ليه عليه، قال لي مرحبا به، دوزي لي هاد الورقة يسنيها باش الا كان غادي يخرج من الخدمة قبل ما يخرج obligé يجيب ليا واحد يخدم في بلاصتو. صافي ديتها ليه، شرحت ليه، هو حيت ما قاريش سناها، ولا خدام عند ولد عمي وكيدي فلوس صحيحه. من بعد عام ديال الخدمة جمعنا شي فليسات وشرينا واحد الارض وكتبها في سميتو. المشكل هو الراجل وزيدون ديالي ديالك وديالك ما كاينش فرق، وزيدون ما غنتحاسبوش. داز عام اخر تقريبا، هو كيبني وانا كنشري في الماعن. بنينا ال étage الاول، ال étage الثاني والثالث سطح، درنا الجليج، طلعنا واحد الدار واعره. شريت الماريو، الثلاجه، الماكينة ديال الصابون، المهم كاع التجهيزات ديال الدار. الصالون وبيت نعاس صوبناه واعر، كان كلشي مزيان وكلشي سمن على العسل. واحد النهار صونا لي التليفون حدايا، هو ما بغاش يجاوب، وانا هنا بطبيعة الحال غيدخلني الشك. جاه message، قراه، مسحو، خرج. هنا تاكدت انه كيهضر مع شي وحده وما بغانيش نعرف. مشيت عند واحد الدري خدام معايا، دار لي واحد اللعيبة في التليفون ديال التجسس، ولاو كيوصلوني كاع الميساجات ديالو. لقيتو كيهضر مع صاحبته القديمة وقال لها مازال كنبغيك، وهذيك اصلا تزوج شباب بسببك انت تفرقتي معايا وقلتي لي انا ماشي راجل حيت ما عنديش الدار، ودابا راه انا درت الدار وشوية غنشري الطوموبيل وغنطلق هاد خيتي وغنتزوج بك انتيا. لقيتو مصور لها الدار وتا هي عجباتها. انا هنا تصدمت. دازت واحد المدة وهي تصيفط لي قالت لي شوف انا راه ما بقيتش قاده نصبر على هاد العيشة. وهو قال لها شوفي نهار الحد غنخرج انا وياها وغادي نصارحها باللي بغيت نتزوج بك، المهم غنعاود لها على الفيلم كامل وغنطلقها. قالت لي صافي، وانا هنا تلفت ما بقيت عارفه ما ندير. كانت باقا سيمانه نهار الحد، مشيت هزيت الوراق ديال الدار ودرت التنازل. قلت لي حبيبه ولد عمي صيفط لك هاد الوراق وراه خصك ضروري تسنيهم باش تولي تهز الطوموبيل الكبيرة تدي ولادو للمدرسة، حسن لك تديهم وتجيبهم جوج المرات في النهار، ما فيها لا تماره لا والو، وهنا راه اكيد غيزيدك في الخلصة. صافي فرح وسنا الوراق. مشيت كنجري عند السمسار، قلت لي بغيت نبيع الدار في اقرب وقت. دورت معاه عمرت ليه جيبو، جاب لي الشريف يومين. بعت الدار ب 50 مليون حيت جات في واحد الموقع زوين وشوكه. ومن بعد مشيت لمدينة اخرى، قلت لي راه غادي نمشي نشوف الوالدة وغنجي. كنت موصيه عائلتي تما باش يلقاو ليا الدار، وفعلا لقاوها ليا، خديتها ب 40 مليون، واخا صغيرة ماشي مشكل، جات في موقع زوين وكلشي قريب لك. شريتها ورجعت ضربت الطم بحال حاجة ما كاينه، وكملت المسلسل اللي بدا هو. وصل نهار الحد قال لي غنخرجوا، قلت ليه مرحبا. حنا غير فتنا الدار وانا نعيط لخويا، جاب كاميو جمع اثاث الدار كاملة وداه للمدينة اللي شريت فيها الدار جديدة. المهم مشيت انا وياه، قال لي شوف يا بنت الناس انا راه باغي نطلق. قلت ليه علاش شنو درت لك؟ قال لي انا عمري ما بغيتك وتزوجت بك حيت كنت في حاله غضب وما كنتش عارف راسي شنو كندير. قلت ليه والدار؟ قال لي الدار ديالي. قلت ليه ياك والارض اللي شريناها بجوج؟ قال لي واش بغيتيني نهز الدار من فوق الارض باش تبقاي ليا انت على خاطرك؟ قلت ليه الحوايج اللي شريت؟ قال لي غنقسموهم. قلت ليه كان اللي شريتهم علاش غادي نقسموهم؟ قال لي وداكشي اللي خسرتي عليك؟ قلت ليه الخدمة انا اللي لقيتها لك. قال لي خدمت فيها بعرق كتافي. قال لي واخا، وزاد في حالاته. في الطريق عيط ليه ولد عمي قال لي شوف ما تبقاش تجي للخدمة. عاود عيط ليا هو قال لي حرشتيه، وانا اصلا ما بقى عندي ما ندير بديك الخدمة، الدار درتها على ظهركم. غير وصل للدار لقاها كلها تكشطات. صوني عليا كيعاير وكيسب. قلت ليه ديك راه مفاجاة صغيرة باقي ما شتيش الكبيرة. صونيت لهداك اللي شرا الدار، قلت ليه شوف اسيدي دارك راه خويتها لك راها واجدة سير ليها. مشى جرى عليه. كتعاود ليا واحد جارتي منين وراه الراجل البيع والشرا ديال الدار طاح غيب. وانا نهار الاثنين مشيت دعيته باش نطلق، ومن تما دزت لداري الجديدة ودرت انتقال للفرع ديال الشركة الثاني اللي في نفس المدينة اللي شريت فيها الدار. كريت الحوانت اللي لتحت وكريت الدار اللي الفوق، وانا سكنت في ال deuxième، و10 المليون اللي شاطت ليا شريت بها طوموبيل باش نمشي للخدمة.